ليس فقط أن الشعر يبدأ بالشيب في سن مبكرا، بل تبدأ الفتيات أحيانا بالشكوى من مشاكل بولية عند الاستحمام أو أخذ الدش. لا يجب عليك التبول، فقد يأتي في المنام. ما الذي يجب فعله يا أطفالي لتجنب شيب الشعر فورا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الكلام يأتي خاصة من الأمهات والأخوات والبنات، لأنهن يهتممن بأبنائهن وإخوانهن وآبائهن. ليس فقط أن الشعر يبدأ بالشيب في سن مبكرة، بل يسبب ذلك قلقا أيضا. السبب الرئيسي لظهور الشيب المبكر هو زيادة السموم الحارة والبلغمية في الجسم. هذا لا يسبب شيب الشعر فحسب، بل يؤدي أيضا إلى شكاوى معينة لدى الفتيات تتعلق بالماء، ولدى الرجال شكاوى مثل السيلان. ما هو السبب؟ في تغيير نمط حياتك عليك أن تفعل شيئا واحدا. عند الاغتسال أو الاستحمام يجب ألا تتبول، إما أن تفرغ مبكرا أو متأخرا، لأن هذا يزيد من السموم الحارة داخل جسمك. وعندما تزداد هذه الحرارة تظهر المشاكل التي ذكرتها، مثل بعض المشاكل لدى الفتيات، ومشاكل الجريان لدى الأولاد، ومشاكل الاحتلام. ما الذي يجب فعله يا أطفالي لكي تتجنبوا الشيب المبكر فورا ولكي يبدأ الشعر الأبيض بالتعافي؟ أولا، عليكم أن تأخذوا مربى الأمل. إذا لم تجدوا مربى الأمل في السوق فعليكم أن تبحثوا عنه. مربى السكر مربى الأمج لا يحضر بالسكر الأبيض أو السكر السيستا، ليس السكر التيستا، السكر الكيميائي الصناعي. عندما تستيقظ سنة استخدمه مرة واحدة على الأقل، بس استخدمه وقت العصر وإن شاء الله سيتوقف شيب الشعر تماما. من ناحية أخرى عليك أن تأخذ الأملج الطازج. أولا دعنا نوضح هذا المفهوم. الخردل الأصفر والأسود سيان، صدقوني لا فرق في فوائده سواء في الاستخدام، الأكل أو الطهي. خذوا الخردل الأسود اطبخوه حتى يصبح أسود فاحما. عندما يصبح هكذا استحموا صباحا. بعد الاستحمام والانتعاش وقبل الذهاب للمكتب ضعوا هذا الزيت. ضعوا الزيت بأطراف الأصابع، دلكوا الجذور برفق لفترة وجيزة. إذا أمكن ارتدي كيسا بلاستيكيا وفوقه قبعة شتوية. كرر هذا ليلا أيضا. إذا لم تستطع فعل ذلك صباحا فافعله ليلا حتما. مشكلة الشعر الأبيض ستحل. إذا استفدت فأخبر أحدا. لا تخبر إن لم تستفد. فائدة 1000%. السلام عليكم.